خرجنا طلاب جميع الكليات، دجله والفارابي وثانويات متوسطات حتى ابتدائية. خرجنا نريد وطن، نريد حقنا، نريد اسقاط النظام. ما نداوم اعتصام، ما نداوم حتى اسقاط النظام. ما عندنا دوام، لا دوام من دون نظام جديد. نريد دستور جديد، نريد نتخلص من الاحزاب، ما نريد احزاب، احزاب كلها ما نريدها. نريد دولة مدنية، مدنية، لا احزاب تحكمنا ولا غيرها ولا دول مجاوره.